اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كل سنة وانتم طيبين. ايه رأيكم في القمر المنور ده؟ بصوا الجمال. شوفوا الشربات اللي عامل زي العسل النحل ده. خشوا معايا كده، خشوا كلكم معايا واتفرجوا على الحاجات الجامدة دي. حاجة كده فوق الخيال خيال. الشربات ده معمول بتكات وحركات، خلي بالكم يعني. واخدين بالكم؟ هي لسه طالعة سخنة نار من الفرن. ده بارد، الشربات بارد، والصينية سخنة. واخدين بالكم؟ يا إما الصينية تبقى باردة والشربات يبقى سخن، حاجة في الاتنين. فاحنا طبعا عاملين الشربات ايه؟ بارد. شوفوا الجمال. بصوا القمر المنور ده. شوفوا عامل ازاي. حاجة كده فوق الخيال خيال. بسم الله ما شاء الله على الجمال، تبارك الله. حاجة كده. احلى لايك تحط لها اللايك والشير وسبسكرايب لاحلى مدلعه، احلى مدلعه. ايوه هي المدلعه. واخدين بالكم اتنين في واحد، الكنافه مع الجلاش. حاجه كده وهم الوهم. طريقتها سهله وبسيطه، وفي 10 مفيش 10 دقايق. اقل من احنا اللي بيخلينا نطول ان احنا بنصور بس يا جماعه. واخدين بالكم؟ هي جميل. الفستق الكداب اللي احنا عملناه هو، هتروحوا تشوفوا طريقته. هنحط بقى ريحته هو. الفستق روعة، روعة جميل. بصوا الله عليه. بصوا الجمال، شايفين الجمال؟ اوعوا تنسوا تحطوا اللايك والكومنت الحلو لأم محمود. اهو بصوا، احلى كومنت من ايديكم، واحلى تعليق حلو من قلوبكم لأم محمود. كل سنه وانتم طيبين. بتعملوها وحاجه تشرفكم. وفي العزايم في رمضان، لو الاستراد دي الناس مش هتعزم، بس مش هنعزم حبايبنا. اقرب الاقربين لنا هنعزمه، لما اللي كانوا من بعيد شويه هيستنوا الاستراد علينا شويه. ايه رايكم في القمر المنور ده؟ ألف سلامة عليك يا أم محمود، وتسلم إيديكي. إيه الجمال ده؟ ناخد قطعة بقى كده ونشوف الحلاوة دي. تمام؟ الله عليك يا حبيب والديك. شوفوا الجمال بقى. شوفوا الجمال والحلاوة. بص الجمال. بص شوف الحلاوة. إيه الحلاوة والجمال دي؟ شايفين الطبقات عاملة إزاي؟ تحفة. الحشوة ماسكة نفسها. بصوا، عايزة أوريكم حاجة كده، بس لما إيه، احطها لكم الاول في الطبق. اصبروا عليا الفيديو وتشوفوا وتعملوا اللايك والشير وسبسكرايب لام محمود. ما تستخسروش في ام محمود. والله العظيم فيديو جستها احلى من مليون حلواني. عاملاها ازاي يا ام محمود؟ بالتكات والحركات. الشربات بتاعها مظبوط على الشعره. كوبايتين مجين اتنين من مج الشاي اللي بنشرب بيه الشاي. سكر من السكر الابيض الناعم. انما لو السكر بتاعك الخشن اللي هو الاسمر شويه البني شويه ده، لا، يبقى هتحط مجان اتنين عشان دوكها بيحلي اكتر من الايه، من الابيض. تمام كده. وتحط فيه اللهم صل على سيدنا محمد وبارك عليه. وحطي ملح الليمون، شعرة صغيرة او ايه عصرة ليمون. وتغطيه علشان ما يعملش منك على البتاع. بقول المعلومة دي، تغطيه ما تسيبوهوش مكشوف، عشان لما يسكر البخار بينزل التسكيرة دي. انتوا واخدين بالكم معايا؟ ده هو التكات والحركات اللي انا عايزه اقولها لكم في الفيديو ديك، في الفيديو دوت. وخشوا لاخر الفيديو وتحطوا لي اللايك والكومنت الحلو. ربنا يخليكم ليا. اللهم بارك. كل سنه وانتم طيبين. هوريكم بقى ايه هي عامله طعمها ازاي، وهي ازاي وجميله قد ايه. فاكرين الزبيب اللي احنا كنا عاملينه مع بعض؟ اللي انا عامله منه النهارده. معانا الزبيب، ومعانا الفستق الكداب الحلبي. طعمه هو وريحته وهم الوهم. كل حاجه متوفره. هنعمل كل حاجه باقل حاجه. واخدين بالكم؟ عايزه اقول لكم ملبن عجميه مقرمش. طب انا مش عايزاها مقرمش، غطيها. غطيها وهي مش هتبقى مقرمشه. بصوا عامله ازاي. شوفوا. شوفوا عامله ازاي. تحفه. جميله قوي قوي قوي. عايزه اقول لكم ان انا اكلت منها وهاكل تاني. بس يلا هتعب عشان خاطركم، مش مشكله. مقاديرها على الشعره. شايفه شايفه الحشو من جوه عامل ازاي. شايفه. عايزه تعمليها بالمهلبيه بالقشطه الكدابه، اعمليها. عايزه اقول لك شوفي القاع بتاعها عامل ازاي. شوفي. شوفي قاعها عامل ازاي. شوفي عامل ازاي. تحفه. سويها الاول من تحت على الهادي يا زبادي. اللهم بارك كده. وبعدين ولعي شوايتك من فوق. حاجه كده اكسترا اكسترا. تدرس في كليه سياحه. تدرسها للعميد نفسه.
مش يدرسها للدكاترة، للعميد نفسه، حاجة كده وطرية، قرمشة وطرية من جوه. بصوا عاملة ازاي، حاجة كده. اعملوها في العزومات بقى في رمضان، كل سنة وانتم طيبين. هنعمل ايه؟ دي مش متكلفة حاجة، ربع كيلو كنافة ونص لف الجلاش، تمام. ولو حتى لو عملتيها سادة والله هتبقى زي الفل وجميلة وزي العسل والله العظيم. ألف هنا وشوف على قلوبكم، ربنا يخليكم ليا، ما تحرمش منكم. خش ركن الفيديو لايك وشير وسبسكرايب لمطبخ أم محمود. احلى عيله ام محمود، سبتكم في حفظ الله ورعايته وامنه. ربنا يكفيكم شر المرض ويصلح حالنا وييسر امرنا يا رب العالمين. بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بأتم صحة واحسن حال، كل سنة وانتم طيبين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد الخلق. هنعمل احلى صينية كنافة بروايح رمضان. ربنا يا رب بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين يا رب العالمين، ويتقبل منا صالح الدعاء. هنعمل ايه؟ هنحط معلقتين اتنين سكر اهمت مش مليانين عليها. مش سمنه المره دي يا ام محمود، مش سمنه المره دي يا ام محمود. علشان خاطر ايه؟ احنا مش عايزينها تبقى الكنافه تبقى ايه، يعني دخلت في بعضها وكورت كده، او فاهميني عايزه اقول ايه؟ يعني ايه تبقى مفرفره بمعنى اصح. فاللي هيخليها مفرفره ايه؟ السكر. هنعمل ايه؟ زي ما احنا بنعمل كده، ندخل المعلقتين السكر دول في قلبها. طيب معلش انا دخلت في الموضوع على طول، ما قلتلكوش الكنافه دي قد ايه. الكنافه دي ربع كيلو، واخدين بالكم؟ ممكن تجيبي الكميه اللي انت عايزاها مثلا، وتاخدي منها الربع كيلو وتحطها في الايه، في الفريزر. يطلع تفركيها. طب انا عايزه اعمله دلوقتي يا ام محمود سريعا، اقطعه بالمقص، اجيب المقص واقطع بيه. واخده بالك انت ازاي؟ اضربيه في الكبه. في افكار كتير، تمام كده. انا تنيتني لحد ما اشوفه شرب اهوت. بعد ما شربه هنعمل حاجه احلى من المدلعه بكتير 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 كتير. ودي الترند على اليوتيوب، ودي الترند على اليوتيوب. السكر اللي هنا يا جماعه كان مطحون. ما ينفعش، بصوا اهو، ما ينفعش ان هو يتحط ايه خشن خالص، لازم يكون مطحون. ايه ده يا ام محمود؟ انا جبت لفه الجلاش نص كيلو، واخدين بالكم؟ ده اللي انا جبته اهو، تمام. خدت نصها وهلف نصها واشيلها لما اعوز. وادي الصينيه بتاعتنا، لا هنقعدها كده احسن، واخدين بالكم؟ واروح بقى ايه، قطعها كده. بصوا هي كانت مهريه شويه، وانا قطعتها على قد ما قدرت كده، قصيتها وطلعت منها ديك الكاميرا يعني ايه، وريتكم منها لقطه. بس ايه، ما حبيتش ان انا اطول عليكم. واخدين بالكم؟ دول هنرميها يا ام محمود؟ لا مش بيترمي طبعا. هنعمل ايه بقى؟ هنروح لافين ده كده بس كده ايه، واخدينه جنبي، يعني اقصد اقول كده، هناخده على جنب اهو في الفوطه وهنغطيه. وده عليها اهوك. وادي الصينيه بتاعتنا اللي احنا ايه هنشتغل فيها. دهنا الصينيه، وهنحط بقى الايه، الكنافه بتاعتنا. بصوا مسكت نفسها وبقت حلوه ازاي، تمام زي الفل. هنبتدي بقى ايه نسكنها. دهنا الصينيه من الجناب وكله كله، واخدين بالكم اهو. هنيجي بقى لما تسويها، اهم حاجه التسكينه دي، ان انت بتسكنيها كده، واخده بالك؟ سكناها بايدك، سكناها بسلطانيه، سكناها بالهراسه بتاع الفول، زي ما تسكنيها سكنيها، تمام. هنا حطينا زبيب على جوزة الهند على فول سوداني، وده شربات من بتاع الايه، او سيرب او شيرة، ده من بتاع الايه الكنافه. والزبيب اللي احنا كنا عاملينه في ايام العنب البناتي، في موسم العنب بمعنى اصح، تمام كده. هو هنا تناه هنا حطيت الشربات ليه؟ عشان ما ايه، ما تبقيش ماسكه حته الحلويات في ايدك وتلاقيها تنزل من ايديك، تمام كده. هنا انا معايا مج الا ربع سمنه سايحه، ويا سلام بقى لو كانت تبقى ايه بلدي، يا سلام يا سلام. واخدين بالكم؟ هنعمل ايه؟ هنجيب الاول المتقطع اللي هو اتقطع مننا الاول، وهنحطه بقى نفرده الاول هنا كده. هنا حطينا المتقطع اهو، هنرش عليه بس شويه ايه سمنه كده، اللي هي السايحه اللي معانا البلدي. واخدين بالكم؟ عايزه تخليها زيت على سمنه هتبقى جميله جدا. اللي انت عايزه تعمليه اعمليه. حطينا المتقطع كلته الاول، بدأنا نحط بقى ايه
اللي احنا عملناه 2 ب2 كده اهو. انا بحط 2 ب2 واسقيها. لاحظوا ان انا ما حطيتش على على الكنافه غير ان انا بس دهنت الارضيه، ما حطيتش عليها ماده دهنيه خالص. فالماده الدهنيه دي كلها دلوقتي احنا هنقطع وكله هينزل ايه مع اهو 2 ب2. تمام كده اهو. 2 ب2 واروح دهن عشان ايه بردك يبرق معايا، ولسه ما خلصناش على كده. تمام. بصوا يا جماعه كده احنا قفلنا. ايه هنيجي بجنب المعلقه كده ونروح نازلين بقى ايه نسكن الجلاش مع الكنافه كده في الجنب. تمام اهو كده بجنب المعلقه كده، معلقه الشاي. لو صينيتك كبيره اعملي بالمعلقه الكبيره. هنا انا من كتر البرد نسيت ان انا احط بعد ما خلصتها نسيت احط الحشو. فروحت جايبه الجنب كده اهوك. لو انت حصل معاك الموقف ده زي كده لازم هنتصرف. هحط نصه هنا كده واروح فرده واجيب النص التاني اهو بسرعه بسرعه كده، واروح فرده المكسرات او القشطه بتاعتي اللي انا عاملاها، إيه كان اللي انا عاملاها بيها الحشوه، احطها بقى كده اهي. تمام. كده انا ماشي لقيت احمى عندي من من الساطور، حامي جدا جدا وحلو. فجبته الساطور الصغنن الجميل بتاع النانوس ده. والله يا جماعه انا مش عارفه، عايزه اقول لكم ان الاضاءه مش عجباني، قولوا لي ايه رايكم. تمام. شوفوا قطعتها نصين الاول، واخدين بالكم، وبعد كده قطعت كل نص ربع. يبقى نربع 4/4. هنقطع الاربعه، عايزه تقطعهم 2 قطعيهم، عايزه تقطعهم 3 قطعيهم، كنت عايزه تقطعيها مكعبات بردك قطعيها زي ما انت عايزه. لو قابلتك حاجه كده مش مسكنه بردك لسه سكنيها. ان انا كنت نسيت المكسرات، الله عليا. شوفوا انا قطعتها 3، هقطع دي معاكم بقى اهي حتى لو هي كده. بس هقول لكم على حاجه، لما تحطي الماده الدهنيه من فوق كده بتثبت معاكي في التقطيع، معلومه يعني بتثبت معاكي في التقطيع، بتبقى حلوه. حتى لو جت معاكي بالراحه عليها سيسها كده اهي. بصي اهي بالراحه كده. ايوه بالراحه عليه. الماده الدهنيه بتخليها ثابته. شفتوا بقى. ايه رايكم في القمر المنور ده بقى؟ خدت معاكي قد ايه يا ام محمود؟ مجه الا ربع سمنه سايحه او اي سمنه عندك، على معلقتين 2 زيت بس. بصوا مجه الا ربع، قول يعني بالمعلقتين يبقى خدت المج، معلقتين زيت. تمام كده. هتدخلها الفرن يا ام محمود. انا مولعه الفرن بقالي قد ايه؟ بقالي بتاع يجي 5 دقايق كده على الهاديه زبادي، مولعه القاع من تحت هتتحمر من الجناب، اروح مشغله لها الشوايه. تمام كده. على كام؟ على حسب فرنك بقى.